واستحب بعضهم أيضا أن يكثر عنده من الدعاء الصالح وأن يحسن ظنه بربه، كما قال ابن عباس لما دخل على عمر رضي الله تعالى عنهم جميعا، وإذا عمر في الموت بعدما طعن عمر رضي الله تعالى عنه مرارا، فجاء ابن عباس ودخل عليه، وكان عمر يقول: والله لو كان لي قراب الأرض لافتديت به من هول المطلع بين يدي الله، من هول الوقوف بين يدي الله. فقال له ابن عباس: يا أمير المؤمنين، والله لقد أسلمت فكان إسلامك فتحا. المسلمون قووا لما أسلمت، قال: فكان إسلامك فتحا، وهاجرت فكانت هجرتك نصرا، وإني طالما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خرجت أنا وأبو بكر وعمر، وجئت وأنا أبو بكر وعمر، وذهبت أنا وأبو بكر وعمر، قال: وإني لأرجو الله أن يجمعك مع صاحبيك، وإني لأرجو الله أن يجمعك مع صاحبيك. فقال له عمر وقد سمع هذا الكلام الحسن، قال عمر: والله لقد فرجت عني يا ابن عباس، يعني أسعدتني بهذا الكلام. ولذلك يستحب عند الميت أن يحسن ظنه بربه. أقبلت أم إلى ولدها وهو يموت فبكت وقالت: ألم أكن أحذرك هذا المصرع؟ ألم أكن أخوفك من هذا المصرع؟ المفترض أنها تحسن ظنه بالله. فقال لها الغلام: يا أماه، لو كان حسابي عليك ماذا كنت تفعلين بي؟ قالت: أرحمك وأسامحك وأعفو عنك. قال: فإن حسابي عند من هو أرحم بي منك. فصار هو الذي يعلمه حسن الظن. ولذلك ينبغي لمن حضر عند ميت أيضا أن يحسن ظنه بربه. أبد أنت تقبل على رب غفور، على رب رحيم. لو قال: أنا ما كنت أصلي جيدا، أنا عندي مشاكل مع والدي، أبد إن شاء الله الله غفور رحيم، وأنت الحمد لله أنت تصلي، وأنت تصدقت في ذلك اليوم، وأنت كنت الحمد لله أيضا حسن التعامل مع كذا، وأنت يحسن ظنه بربه. هذا الذي ينبغي عند من يحضر ميتا.